ايوه. طب وكتاب اللا قصتك دي لو اتعملت فيلم ما في حد هيصدقها وهيقولوا ان احنا بننتش عليها. طب ايه رايك بقى؟ انا خايف احكي لك اخطر. تقولي البت لسعت ولا مخها كو؟ سيبك من الحرق ده بقى، ده انا قلبي هيرفرف من الفرحه انك لسه عايشه يا بنت. ده انا لعيبه كنت مسكت الكورنيش ده كله راس من اوله لاخره. ستي ما تعرفيش انا ايه اللي جراي لما شفتك في التلاجه بعد الشر عليك يعني؟ مش انت، انا قصدي على البت اللي اسمها منار دي، فكرتها انت؟ ما اعرفش يا ولا، ما اعرفش البت دي طلعت لي منين ولا تعرفني ازاي. يعني اول ما شفتها افتكرتها عفرتي. غريبه قوي البت دي، يعني هي ظهرت لك في المحطه وقالت لك السلامات وراحت نط حضن القطر. ادتني ظرف صغير قد كده اهو، في عنوان في مصر، قالت لي روحي العنوان ده هتلاقيهم مستنيين. قلت لها هما مين دول يا عسليه؟ خدت في وشها ولبست في القطر. طب ولما هي ناويه توديكي مكانها وتلبسك في حديد بدلها، ايه اللي يخليها تموت نفسها؟ وربنا لو عندي جواب للسؤال ده مش هحرمك منه يا ميدو. انا قلت لك على كل اللي حصل. بالك يعني هي لو كانت ادتني حاجه تانيه انا كنت هقول لك. هنكذبه ولا نحوره ليه؟ مفيش منك الكلام ده يا جدع. ده انت زعقلك نبي انك ملصتي منه. اه والله يا ولد، طول السكه وانا عماله اقول من خرج من داره تقل مقداره، ونار هنا ارحم من جنه هناك. نور ربنا. تعملي ايه؟ اتكلمي. كلم حمو عشان نخلصه من موال البضاعه ده واديله الفلوس اللي استلفتها. اديله ايه بعد ما قتلتي الهريسه؟ ده على قد ما هو متضايق انك ميته، لو شافك حيه مش هيحلك وهياكد خبر وفاتك بايده. لا ان شاء الله، هو ليه عندي ايه غير ثمن البضاعه؟ واقطع دراعي ان هو اللي واخدها. لو انك لبستيه مع الحكومه وحطيني وحطيتي نفسك، في واحده عقلها في راسها تعمل كده يا حب؟ ما بالعقل يا ولا، انت من ساعه ما شفتني وانت عمال تكيل لي تكيل لي تكيل لي. انا مش فاهمه منك حاجه، اهدى كده وفهمني. لبستكوا في ايه يا عسلية؟ ادخل. ايه يا صبري؟ كل ده بتعمل شويه تليفونات؟ يا باشا جابر لسه واصل المنيا حالا، واحد من الرجاله بتاعتي اللي بيراقبوه عرف الكلام ده من واحد كان معاه. وبعدين ايه اللي حصل؟ هات من الاخر. هربت منه يا باشا. هو انت متاكد يعني هو كان خاطفها وهي هربت منه؟ اتكلم عادي لاخوها. ما هو اللي خطفها من المستشفى سعادتك ونزلت منه في الطريق ونطت في الميه عند المنيب كده تقريبا. يا نهار اسود يا نهار اسود، منار ما بتعرفش تعوم. يا حلاوه يا اولاه، يعني انا مطلوبه هنا والحكومه بتدور عليا؟ ما هم مفكرينك في حضن التراب، ما عرفوش انك حيه. حيه لما تبقى تلسع. وما قلتليش ليه ولا الكلام ده اول ما شفتك؟ هو انا كنت فيه ولا فين؟ انا من ساعه ما شفتك وانا راكب الدواره. وحشيش ايه اللي الحكومه لقيته في المطرح عندي؟ ومين حط الحشيش ده؟ معرفش، حمو بيقول ان انت. انا ايه يا ابو مخ ظلم؟ طب هو مخه فوت من اللي بيتعطى بقاله سنين، انت مخك فين؟ فيك انت يا حب، بس انا برضه قلت عزه مش عبيطه عشان تعمل كده. عبيطه؟ واللي مقعدني على الكورنيش وعارف ان الحكومه بتدور عليا، ده اسمه ايه يا ميدو؟ اسكى اخواته؟ واني يا رب عملت ايه عشان يحصل لي كل ده؟ ظلمت مين ولا جيت على حق مين؟ طب داني لو مدوراها مع الرجاله كنت قلت ماشي، ربك بيخلص مني. انما انت عالم ومطلع يا رب، عالم ومطلع ان انا مجبوره من صغري على كل اللي بعمله. داني ياما طلبت منك تبعدني عن سكه حمي، ياما تمنيت لقمه حلال. ايه المرمطه اللي انا فيها دي؟ ليه المرمطه السنين دي كلها؟ ذنب مين بيخلص منك يا عز؟ ذنب مين بتخلصه مني يا رب؟ ما تعمليش في نفسك كده يا حب. صعبان عليا نفسي قوي قوي يا مين. واني ليه ما طلعتش لقيت لي اب هادي؟ ليه امي تموت؟ ليه عايش في الدنيا متهانه ومتمرمطه ومتداس عليا؟ داني اللي قد يا ولا، اتجوزوا وخلفوا وفتحوا بيوت. يا بنت هتتجوزي وهتخلفي وهتفتحي بيت. بقول لك اسمعيني، احنا نسيبوا اسكندريه دي خالص ونروحوا فين؟ اي حته بعيد عن حمو ورجالته. وبعدين يدوروا على شغل، بالفلوس اللي استلفتيها دي نجيبوا مطرح حتى لو اوضه واحده، نحط القرش على القرش والحب على الحب ونبداوا يا بنت. ايه رايك؟ رايي دم المتعوس على خايب الرجا. واني بقى المتعوس ولا خايب الرجا؟
ربنا يسامحك يا وز. مش القصد يا ولد، ميدو أنا عايزة اللي يشيلني وانت شرح، واني خلاص لا بقيت بفكر في جواز ولا زفت، أنا كل اللي طالبه الستر، الستر ولقمة حلال يا رب. كفاية بقى، كفاية المرمطة والبهدلة اللي شفتها السنين دي كلها. طب ما تيجي نتجمع. أجي فين؟ أنا لازم أنا كنت من البلد دي قبل ما حد يعرف إن أنا عايشة، والحكومة تدخلني في سن وجيل. أنا مش هموت في السجن زي السلطان يا ميدو. بعد الشر عليك يا حب، ما تقوليش كده، مش هيحصل. أنا أول ما نرسو في مكان هكلمك، ولو لقيت لك شغلانة هكلمك عشان تيجي. مش يمكن يا ولد تكون أنت نصيبي في الآخر، بس اوعى يا ميدو، اوعى حد يعرف إن أنا عايشة، خلي ده سر بيني وبينك، حياة غلاوة عزة عندك محد يعرف. وغلاوتك والحلو اللي بينا في تالت هيعرف. اوعى حمد. عيب، اعتمد يا وزة، ده أنا ميدو. عارف يا ولد، أنا من زمان كان نفسي عزة تموت وندفنوها. السلطان وسرته وحمه وقرفه، نبدأه من جديد على نظافة. وهي جت من عند ربنا، الله يرحمك يا وزي.